السلام عليكم ورحمة الله. أه... تعطلنا عليكم واحد شوية. ولكن دوماج كان عندنا واحد الظروف قاهرة في الخدمة وفي لا كومبينزون ما بين هاد لا كرياسيون ديال الفيديو هذا. ولكن كنعتذروا على الناس اللي كنا وعدناهم باش نطلقوا هاد الفيديو في الويكاند. مي ان شاء الله نعوضوا لكم داكشي بزاف ديال الحوايج مزيانين ان شاء الله. دونك اليوم غنابورديو الاناليز دي سيركوي ا سيمي كونديكتور، وما غنمشيش للموديول حيتاش الموديول الا جبتي الموديول ديال اوزا ولا الموديول ديال لا بوليكوبي ديال هذا ديال لا فاكولتي، كتلقى داكشي فيه بزاف د الهضره ما عندها حتى شي علاقه، الوغ كو غنركزوا على اللي مهم في هذا الموديول. اليوم غنهضر بالضبط على الترانزستور، مي راه كاين الديود، كاين الترانزستور، كاين بزاف ديال الحوايج اللي مهمين في l'analyse des circuits à semi-conducteurs. كاين لي زامبليفيكاتور، كاين لي ترانزستور موسفيت، كاين مهم بزاف. المهم اليوم في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنحاولوا نطرقوا الترانزستور، وغنحاولوا نجمعوا واحد الباكاج مهم في هذا الكور هذا. دونك الترانزستور هو من لي سومي كونديكتور. لي سومي كونديكتور شنو هما انصاف الموصلات. كاين الموصل وكاين نصف موصل وكاين اللي ما كيوصلش نهائيا، بحال مثلا الخشب درتي فيه دو فيل ما غيوصلش. السيمي كونديكتور نقدروا نقولوا كاين واحد لاكوش وسط منه كتخليهش يوصل الا درتي ليه واحد الحاجه اخرى عاد كيوصل. وكاين الموصل بحال السلك عادي كيوصل. دونك لو ترانزستور سي كوا، elle sert à quoi, comment ça fonctionne et quelles sont les caractéristiques dialogue. Bismillah ala barakatillah. Un transistor bipolaire est constitué de trois zones. هنا غنهضروا على البيبولار. فيه trois zones semi-conductrices, par exemple MPN associé et formant de jonction PN. هنا خدينا l'exemple ديال NPN كما كنلاحظوا في هذا الشيما اللي كيريبريزونتي لينا ترانزستور. عندنا N واحد لا جونكسيون باز ايميتور، بي واحد لا جونكسيون باز كوليكتور، و ان. donc هنا لا باز، لو كوليكتور et l'émetteur. دونك كاين حنا عارفين بلي كاين ترانزستور فيه ان بي ان وفيه بي ان بي. والفرق ما بين هادو كاين السيركولاسيون ديال الكورون باش تفهم لي فلاش ديال الكورون اللي دايزين من هنا اي بي اي سي و اي او. حنا غادي ان شاء الله نطرقوا لهذا الشيء بالتفصيل. ترانزستور بيبولار عنده جوج لي فونكسيون. كاين لا فونكسيون اون ريجيم لينيير، عفاكم الريجيم لينيير ركزوا عليه. و في التمرين فاش كيتعطى لك شي تمرين كيهضر فيه ترانزستور، قرا مزيان لينونسي ديالك شنو فيه. راه كاين بعض المرات كلمه واحده كتبدل لك داكشي كامل. حنا نهضروا على هذا الشيء ونشوفوا علاش كلمه غتركز او غتعطيك واحد العدد ديال الفائده الا غتجاوب التمرين. كاين عندنا فونكسيونمون اون ريجيم لينيير. شنو هو فاش كيكون الترانزستور ديالنا امبليفيكاتور دو كور بحال الامبليفيكاتور. وكاين لو فونكسيونمون اون ريجيم دو كوميوتاسيون. كوميوتاسيون هو سد حل بحال انتريبتور عادي كيكون سوا بلوكي سوا ساتوري. مزيان. Qu'il y a deux types de transistors NPN et PNP. Le transistor est doté de trois broches représentées BCE. En effet, BCE, la base, le collecteur et l'émetteur. المهم استسمح راه كاين بعض الاخطاء في سميتو في هذا في الدوكيمون هذا اللي درت، حيت درتو بالزربه شويه وعذرونا على دوك الاخطاء. ماشي مشكل، راه غير مع الزربه وصافي. دونك هنا واحد الجراف كيبين لنا الفرق ما بين ان بي ان و بي ان بي. الا شفتوا ها الملاحظه اللي قلت لكم قبيله على الكورون اي سي، ها هو جاي هنا. هنا كاين واحد لونو وكاين اي بي جاي هنا وكاين او. ياك هذا في بي او معروف، هذا في سي او معروف. و بي ان بي كاين اي او
هنايا وكاين اي بي وكاين اي سي وكاين في او بي مزيان وكاين في او سي مزيان هنا في سي او هنا في بي او هنا في او بي في او سي مزيان هذه ملاحظة بسيطة وصافي باش تكون في البال وعرفت العلاقات كيطبقوا في كلشي. دونك لي كارactéristiques عندنا اي بي لو كورون دو باز IC IB le courant de base IC courant de collecteur هذا وكاين IE courant de limiteur VCE tension collecteur émetteur VCE pour transistor PNP غنركز بزاف على PNP باش كيجيني سهل يعني هذا ديالو وكاين VBE tension base émetteur VBE pour le transistor PNP le transistor les courants opérés sont positifs pour les deux types de transistors. العلاقة ديالنا IC كتساوي بيتا اي بي الفامeux relation هادشي en fonction linéaire إلا ما كانش عندك fonction linéaire هادي ما صالحاش IC كتساوي بيتا اي بي. Le transistor réalise une amplification du courant d'entrée IP bêta désigne l'amplification en courant du transistor aussi appelé H21 ou la HFE. نقدر بعض المرات تلقى H21 كتساوي شي حاجة مثلا 100 ولا 200 بيتا ما عندهاش الوحدة هذه لاغين ولا HFE كتساوي تل يعني HFE هي البيتا ديالك. Aucun transistor ne dispose de la même bêta. C'est une plage garantie par constructeur y compris entre deux valeurs limites. كاين بيتا مينيموم وكاين بيتا ماكسيموم هادشي على حسب الكونستركتور اللي كيصنعوا ترانزستور كيعطيك واحد البيتا ديالو خاصه يعني ما كاينش واحد الترانزستور عندهم نفس البيتا كل واحد بهذا ديالو وكيعطيوك واحد لابلاج كتفاري ما بين بيتا مينيموم وبيتا ماكسيموم. دونك نهضروا دابا في لا كوميتاسيون البرانسيب الاول اللي يقدر يدير لنا الترانزستور. الترانزستور se comporte comme un interrupteur entre C et E. هنا ترانزستور بلوكي انتريبتور اوفير. شنو كيعني الترانزستور بلوكي؟ يعني ملي كيكون عندنا الكورون في لاباز ديالنا كيساوي زيرو. فاش كيكون الكورون في لاباز كيساوي زيرو ترانزستور بحال واحد الانتريبتور اوفير لان اي سي كيساوي زيرو. مزيان هادشي ساهل ما فيه والو غير ركزوا شويه وصافي. لو ترانزستور se comporte comme interrupteur commandé par la base. هنا la base هنا خصنا واحد ل E. Transistor bloqué, interrupteur fermé. مزيان interrupteur fermé يعني هذا تسد. IB اش كيساوي؟ كيساوي واحد لا فالور اللي هي supérieure à IC max sur bêta minimum يعني اقل فالور ديال IB اللي تقدر تجي وتسد لينا الانتريبتور هذا اللي هو الترانزستور يعني تخلي IC سيركولي. مزيان كنقولوا لو ترانزستور اي ساتوري. حاولوا تحفظوا هاد المصطلحات هادو فاش كيكون هذا الانتريبتور هنا ترانزستور بلوكي عفوا هنا راه خصو يكون ساتوري سي اي بي يعني اي ديفيرون دو زيرو اي سوبيريور ا اي سي ماكس سور بيتا مينيموم. لو ترانزستور est équivalent à IB supérieur à IB de saturation minimale يعني هذه IB saturation minimale et VCE égale à VCE de saturation égale à 0 volt. Transistor parfait. Transistor parfait هو transistor idéal يعني فاش ما كاين لا بيرت لا والو يعني داكشي ديال مثالي كما كنقولوا حنا بالعربيه de 0,1 à 1 volt en réalité ici égale à ici max يعني في لا رياليتي راه ما كيكونش 0 فولت كيكون قريب للزيرو واحد لا فالور قريبه للزيرو هو اللي كيكون فيه ساتوري. مزيان حنا غنشوفوا واحد الكراف ان شاء الله وغنشرحوا داكشي كامل في سي ساتوراسيون و في سي ساتوراسيون و اي بي ساتوراسيون مينيمم. لا فالور مينيمال دو اي بي qui garantit la saturation est appelée IB de saturation minimale يعني اقل فالور ديال اي بي ديال الكورون كيدخل لهذا وكيأسيو لنا الساتوراسيون. شنو هي الساتوراسيون؟ هي كيسد لينا الانتريبتور. مزيان pour obtenir VCE saturation qui soit la plus proche de 0 on choisit généralement pour IB une valeur telle que IB égale à K
اي بي دو ساتوراسيون مينيم. هذاك هو واحد الكويفيسيون حنا كنشوازيوه اعتباطيا وكنضربوه في اي بي دو ساتوراسيون مينيمال، وهذاك كيفاري من 2 à 5. هنا هي كويفيسيون دو ساتوراسيون habituellement choisi entre 2 à 5. هذا باش كتعطيك واحد لا فالور قريبه للزيرو. مزيان، عندنا واحد ليكزيرسيس هنايا بحال ليكزيرسيس ولكن واحد ليتود ديال واحد الكوميوتاسيون ديال ان ترانزستور. هنا عنده بيتا لا غين ديالو سوبيريور 150 و عندنا الليد سنشعلو ولا نطفيو. مزيان، حنا باش يشعل هاد الليد هذا خص هاد اي بي يعطينا واحد هذا واحد الكورون. اين فوا كيجي هنايا كيسد لينا هذا كيدوز الكورون الكوما من هذا حتى لهذا كيشعل هاد الليد. نشوفوا شنو كيوقع. لو مونتاج illustre une utilisation typique de transistor en commutation، يعني سد طفي سد حل طفي وشعل. Il s'agit de la commutation de commander une diode électroluminescente à partir d'un signal logique 0,5 volts. يعني هنا سواء كنعطيوه 0 VE ولا 5 فولت. عطينا 5 فولت ما كيدوز الضوء، عطينا 0 فولت ما كيدوز والو. يعني 0 فولت شنو هي بلوكي و 5 فولت هي ساتوري ديال كنهضر على الترانزستور. Supposons le cahier des charges défini par les données suivantes. هنا VD ديال او بورون ديال لا LED كتساوي 2 فولت، VCE de saturation 1 فولت et un courant ID اللي دايز هنا courant اللي دايز من هذا كيساوي supérieur à 10 milliampères. Il faut déterminer RB و RC. Si VE égale à 0, il y a VE égale à 0, le transistor est bloqué, l'interrupteur est ouvert, يعني هذا محلول، يعني بلوكي محلول، ربطو ديما بلوكي محلول ما كيدوزش. Et si VE égale à 5 volts, le transistor doit être saturé. VCE égale à VCE de saturation, IB supérieur à IC sur bêta. هنا الفامeux relation هنا خص IB يكون supérieur على هاد IC sur bêta باش يكون ساتوري، يعني يدوز واحد الكورون هنايا اللي كبير على IC على بيتا. مزيان، pour respecter ID supérieur à 10 milliampères، يعني باش تكون عندنا ID supérieur à 10 milliampères، RC doit être inférieur à VCC moins VT moins VCE de saturation sur ID. هذه division de tension هنا. C'est-à-dire RC inférieur هنا بحال قلتي كالكولينا RC خصها تكون inférieur à 900 ohms en valeur normalisée. Choisissez par défaut RC 220 ohms وحنا شوازينا 820. حنا توازينا عفوا 820 اوم، يعني راه مزيان راه قل من 900 اوم اللي لقينا في هاد لا كالكول هذا. اون فالور نورماليزي cela donne un courant ID réel de 11 milliampères. le courant ID كيعطينا 11 milliampères alors que حنا في لي دوني ديالنا عندنا يكون supérieur à 10 milliampères. Ce qui fait IB doit être supérieur à IC sur bêta, quel que soit bêta. On prendra donc le cas le plus défavorable, bêta minimum. يعني ناخذ bêta minimum أقل قيمة ممكن نعطيوها لبيتا. Donc ces conditions RB ça تكون inférieur à VE moins VPE sur IC fois bêta. Donc RB inférieur à 60 kilo ohm وهي 58 كيلو اوم، يعني قل من 60. اون فالور نورماليزي شوازي بار ديفو RB 56 كيلو اوم، يعني هادشي راه صحيح عندنا 0 فولت و 5 فولت وهادي فالور ديال الريزيستونس غيشعل لينا لا ليد الى عطينا 5 فولت وإلا عطينا 0 فولت غيطفى. هذا واحد الجراف واحد هذا كنشوفوه بزاف. شنو هو هذا؟ كيوريك ليطا دو ساتوراسيون او دو بلوكاج ديال transistor dialk. Le graphe ci-dessus traduit ce fonctionnement dans le plan IC-VCE avec les deux points spécifiques. La saturation, هي واحد قريبة للزيرو، ها الزيرو ديالنا، هنا IC وهنا VCE.
IC égale à 11 milliampères. 11 milliampères ديالنا بحال l'exemple اللي هنا قبيله. هنا ترانزستور ساتوري. وعندنا في البلوكاج كيكون عندك IC كيساوي زيرو، يعني IB فيه زيرو، يعني IC كتساوي زيرو، هذا بلوكي، و VCE كتساوي 12 فولت. IC كتساوي زيرو، ICE كتساوي VCC. Remarque, le fonctionnement linéaire اللي هضرت عليه قبيله. فاش كيكون عندك un fonctionnement linéaire, les courants IC et IB sont proportionnels. IC égale à bêta IB. يعني فاش كيكون fonctionnement linéaire. Bêta est le coefficient d'amplification du transistor. La tension VBE est pratiquement constante et elle vaut 0,7 volts. هذه هي la tension de seuil كتسمى VS. فاش كيقول لك عندنا ان ترانزستور او سيليسيوم اوتوماتيكمون كتقول لي في ديال في سي او ديال سوي كتساوي 0.7 فولت. هذه اباز ديال الديود حيت كاين واحد الديود لما انتيغري في الترانزستور ديالنا. اون لوا دو نو دون لا ريلاسيون اي او، هذه اي او بدلاله اي بي وهذه اي سي بدلاله اي بي. يعني الا عندك بيتا تقدر تكالكولي لنا اي او وتقدر تكالكولي لنا اي سي. مزيان، هادشي سيليسيون. وعندك فونكسيونمون ريجيم لينيير ولا فونكسيونمون لينيير. هنا كيلكو تيب ديال لي ترانزستور. بواتي تي او 5 تي او 12 39 بواتي 90. هنا بواتي تي 0 لا او 126 ولي بواتي المهم بزاف تشوفهم لي تيب ديال الترانزستور اللي كنشوفوهم بزاف. لي بلاك ديالنا هما هادو بحال هادو بزاف كنشوفوهم. هادو بزاف كنبراتيكوهم في الالكترونيك هادو وهادو. كاركتيرستيك IC VCE du transistor NPN. عندنا المهم عندي في هادشي كامل هو هذا. عندنا IC وعندنا VCE. ها VC ديال VCE ديال الساتوراسيون ديالنا هنايا. دونك كيطلع هذا ديال كيطلع لا ليني ديالنا في ساتوري حتى كيوصل واحد لا فالور اي بي 4 مثلا كيولي لينيير في الريجيم لينيير. هنا ريجيم لينيير، هنا ريجيم لينيير، هنا ريجيم لينيير. الا جينا هنا نشوفو في سي او ونشوفو في بي او ونشوفو هنا اي سي ديال الكوليكتور. هنا سي لا جونكسيون بي سي، هنا بي وهنا سي ديالنا est polarisé en inverse. Alors le courant d'électron peut traverser cette jonction. يعني فاش كتكون la polarisation en inverse كيكون le passage ديال les électrons. Dans le cas où le courant IC est indépendant de VCE, indépendant de VCE, régime linéaire هو هذا. عندنا ديما كنقولوا ريجيم لينيير عندنا IC كتساوي بيتا اي بي. Si VCE égale à 0, هنا VCE كتساوي 0 هو هذا VCE ديالنا هو 0. Alors aucun courant ne circule entre l'émetteur et le collecteur, mais كيكونش عندنا واحد السيركولاسيون هنا ما بين l'émetteur et le collecteur. Le basculement entre ces deux fonctionnements se produit à la tension VCE de saturation. Saturation pour saturation. يعني le basculement entre ces deux fonctionnements se produit à la tension VCE. Le courant ici n'est pas proportionnel à IP. Donc le régime linéaire ديالنا كيكون ici كيساوي بيتا IP. ولكن في لو ريجيم ساتوراسيون ما كيكونش بحال هكا. مزيان. Polarisation simple, détermination de IB0 et C0. Il faut à présent vérifier si le transistor est réellement en régime linéaire par la calcul de VCE. يعني فاش كيعطيك واحد l'exercice مثلا كيقول لك شوف لي IB0 ولا IC0 خصك تعرف واش عندك ريجيم لينيير الا ما قالوش لك ولا لا. شنو غنديرو في هذا ليكزامبل هذا؟ عندنا واحد VDD ولا VCC داخل واحد RC الترانزستور ديالنا RB et EG هي لا طونسيون اللي داخله لا باز. دونك
عندنا VDD كيساوي RC fois IC plus VCE. VDD هذا اللي جاي هنا كيساوي RC fois IC attention هنا plus VCE. مزيان هذا plus هذا كيساوي VDD إذا دونك يعني VCE كيساوي VDD moins RC fois IC. هادي قلبنا هذا لهيه كيعطينا si VCE supérieur à VCE de saturation هذا ملي كيكون كبير على VCE de saturation alors on confirme le régime linéaire et les calculs sont exacts. هنا ها VCE de saturation ديالنا ها VDD ديالنا وها VCE فاش كيكون VCE de saturation هو هذا ياك ولكن هنا في هذا لو بوين هذا اللي حداه هذا VCE كبر من VCE de saturation وهذا الريجيم هذا اللي كتشوفوه هنا هو الريجيم لينيير يعني هنا إيسي كيساوي بيتا إي بي في هذا الريجيم هذا إيسي كتساوي بيتا إي بي. هنا إلا درنا لا بروجيكسيون على VCE كنلقاو VDT sur RC وهنا إيسي زيرو يعني لو كورون لي ديال ساتوراسيون و VC زيرو يعني VC زيرو كتساوي VDD وكتساوي VCE de saturation. في الريجيم لينيير كيكون عندنا واحد الانترسيكسيون مع لا دروات ديالنا VCE زيرو هي هادي وكتعطينا IC زيرو مزيان يعني في الساتوراسيون. Détermination de IB0 et IC0. هنا فاش كيكون عندنا الريجيم ساتوري يعني مكاينش ماشي في الريجيم لينيير هذا ماشي في الريجيم لينيير يعني في هاد لابارتي هادي من هنا لهنا في هاد الطلعه هادي عفوا si VCE est inférieur à VCE de saturation VCE de saturation هو هذا اللي كيسبق الرégime linéaire. VCE, le transistor est en régime saturé et l'utilisation de la droite de charge donne les vraies valeurs de IC0 et VCE0. Donc, IC0 et VCE0. هذا وهذا. يعني كدير لا بروجيكسيون l'intersection بين الجراف ديالك لا droite ديالك مع la liure ديال transistor في saturation. La charge vraie valeur si on n'utilise pas la droite de charge on impose VCE égale à VCE de saturation. هذه مزيانه باش يعرفها الواحد يعني الا ما عندناش لا droite ديال الشارج on impose يعني بحال هكا نضع VCE كيساوي VCE de saturation et on détermine la valeur de IC avec la boucle de sortie. هنا VDD كتساوي RC fois IC0 VRC VDD هذا كتساوي RC fois IC plus VCE de saturation IC0 égale à VDD moins VCE de saturation sur RC. هنا واحد هذا الريكابيتولاتيف pour un transistor NPN l'état bloqué ou l'état في régime linéaire amplification ou passant ou saturé يعني في الكوميتاسيون هنا IB VBE IC VCE هذا les entrées وهذا les sorties هذا طلعوا عليه نفس الهضره كتعاود هنا حنا الوغ حنا اش غنديرو واحد الريكابيتولاتيف ديال داكشي كامل اللي شفنا ترانزستور عنده واحد جوج ديال لي فونكسيونمون كاين في الريجيم لينيير امبليفيكاسيون وكاين في الريجيم كوميتاسيون سوا ساتوري ولا بلوكي وعندنا واحد جوج العلاقات بيتا كتساوي بيتا اي سي كيساوي بيتا اي بي وعندنا واحد العلاقه اخرى اللي هي اي او كتساوي بيتا بلس 1 اي بي هادشي كامل في الريجيم لينيير يعني الا عندك واحد ليكزارسيس في الريجيم لينيير خصك تكون حافظ داكشي وعارفو راه ساهل التمرين ساهل اي تمرين كما كان دونك نتمنى ان شاء الله تكون هاد ليكزارسيس شويه عطاكم واحد ليدي على الترانزستور شنو هو كيفاش كيخدم ترانزستور ساهل ابسط ما يكون
وان شاء الله غنديروا واحد لا سيري دي زيكزرسيس، واحد 5 ولا 6 زيكزرسيس على حساب يعني لو طون اللي عندنا، وغنحاولوا نشرحوا فيه عاود هادشي كامل اللي شفنا. وشاك فوا كنديروا شي حاجه غنديروا ملاحظات على هادشي، علاش وقع هادشي وعلاش اللي درنا هادي. شكرا بزاف، نتمنى تكون الفيديو استفدتم من شي حاجه. شكرا، وحتى الفيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.